أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كفيناك المستهزئين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وبحمده أستغفر الله. يا صمد يا عزيز يا مغني يا ناصر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وبحمده أستغفر الله. يا صمد يا عزيز يا مغني يا ناصر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وبحمده أستغفر الله. يا صمد يا عزيز يا مغني يا ناصر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وبحمده أستغفر الله. يا صمد يا عزيز يا مغني يا ناصر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وبحمده أستغفر الله. يا صمد يا عزيز يا مغني يا ناصر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله يا صمد يا عزيز يا مغني يا ناصر.
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله يا صمد يا عزيز يا مغني يا ناصر بسم الله الرحمن الرحيم يا حنان يا منان يا وهاب يا عزيز أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون يا حنان يا منان يا وهاب يا عزيز أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون يا حنان يا منان يا وهاب يا عزيز أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم